السلام عليكم، صباح الخير مشاهدي الاعزاء، كي دايرين؟ صبحتوا؟ مبروك عواشركم. اليوم العيد ان شاء الله، تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله. طلبوا الله سبحانه وتعالى يرفع علينا هذا الوباء، نرجعوا لحياتنا الطبيعيه وان شاء الله كل شيء يعيد بالسلامه والعافيه. اليوم غادي نوريكم داك الصبر اللي درت داك النهار، نوريكم التتمه ديالو. وانايا ما صورتش المراحل، ما كاينش الوقت وضيق. المهم العجين هو الاهم. نبداو بسم الله نبداو بسم الله على بركة الله. نرجعوا للمقادير. المقادير كيكون فيهم المهم كتكون 4 ديال الزبده مارغرين ولا ديال البواطه اولا ديال العبر، اي نوع بغيتو كتفضلوا ديروه. قلنا 4 زبده كنديرها في الخلاط باش كتسربي زعما كتساعد واحد شويه. كندوزو للطحين. الطحين عندنا على حساب الخليط، تتكون رطبه العجين ما تكونش قاصحه باش ما كتشققش في الجناب. كاين هنا عندنا 2 بيضات، عندنا واحد الكاس ولا نص زلافه هذه ديال النشا مايزينا، عندنا واحد الزلافه عامره بالسكر كلاصي، زلافه تاع الزيت و2 بيضات، وعندنا واحد القبيصه ديال الملحه، وعندنا واحد المعلقه كبيره ديال الفاني. هادو هما المكونات اللي غادي نستعملو. دابا غادي نرجع للخلاط، غندير فيه السكر كلاصي، غندير السكر كلاصي وغادي نخلط، ونبقى ندير الزيت شويه بشويه حتى نحصل على واحد الكريمه. عاد ندير المكونات الاخرين. انا بعد ما خلطت درت كما قلت لكم الزبده والزيت والسكر كلاصي في الخلاط حتى تخلطوا مزيان. عاد درت عليهم البيض ودرت عليهم المايزينا والمواد الاخرى كلها، وعاود طحنت مزيان حتى حصلت على هاد بحال الكريمه قاصحه شاده. هذا الخلاط كيساعدك وصافي على داك تلقيها بيديك في الكسعه هكا. غادي نبقى ندير دابا نخوي في الكسعه، ونبقى ندير الطحين شويه بشويه حتى نجمع العجينه القياس اللي بغيت. ما خصهاش تكون قاصحه باش ما تشققش هذاكشي. وغادي نرجعوا نتلاقاو ان شاء الله. انا دابا رجعت خلطت العجينه ديالي، درت ليها طحين. داك الطحين اللي شفتو وزدت ليها مازال واحد الزلافه، حيت هي الزبده كثيره تبارك الله، وزدت ليها باقي زلافه وعطاتني كميه كبيره وبحال هذا القوام بغيت انا دابا. شتي هانت ما بغيتش انا يكون قاصح بحال هكذا، حيت مازال كتزيدي ليه الطحين هكا كترشي الطحين باش كتقطعي، مازال كتزيد تقصح العجينه شويه. دوك البقايات يبداو يقصحوا، الا قصحوا لكم دوك البقايا كتزيدوا لهم ثاني الزبده، ندير لهم واحد شويه الزبده باش يطلقوا راسهم باش ما يتشققوش. دوك العجينه اللي كتبقى الاخرين كتلقيها نشفات. دابا هاد العجينه هذه ماشي ضروري نديروا بها صابلي بوحدو، نديروا فيها شكيلات، نديروا صابلي، نديروا غريبه، نديروا بزاف الحوايج اللي بانوا لينا نديروهم نديروا بحال الصبيعات. هاد العجينه كتليق لكلشي. ايوا ان شاء الله نقطعهم. دابا غادي نغطيه نخليه يرتاح ونمشي نقاد ليه الطواط ديالو ونرجعوا نتلاقاو ان شاء الله. ملي نقطعو نقادو غادي نرجعوا نتلاقاو. دابا رجعت للعجينه ودرتها كويرات كامله، درت ليها كويرات ونغطيها بهاد الزويف ونبدا نهز كره بكره، نهز كره بكره حتى نساليها باش ما كتشقق ما والو في الجناب ديالها. نتمنى باش تشقق عاود منين نطلقها ان شاء الله. وعندي هنايا هاد الطوابع نستعمل اللي بغيت، ندير شكيلات. عندي هاد المعلقه حتى هي نستعمل ندير بها غريبه. المهم هاد الشكيلات هاد العجينه هادي تشكلوا بها اللي بغيتو تقادوه بها. وعندي الطحين باش نبدا نطلق. هنايا الطحين نطلق به. ايوا هادشي اللي كاين. غادي نقطعو نعمر الطاوات ونرجعو نتلاقاو. درت ليه داك هاد الكاريط درتو العجين درتها بين الكاريط باش كتجي ساهله وكتكون مقاده. كنطلقها بشويه ديال الطحين. وانا رجعت لكم بعد ما ساليت داك العجينه كلها، قطعتها درت فيها الشكيلات. درت هذا الشكل هذا ديال القليب ملي غادي يطيب، وهذا غادي محلول في الوسط كما العاده. كندير واحد فوق واحد وكنعمروه بالشوكولاط ولا بالكونفيتور اولا اي حاجه. وهذوك اللي حيدت ليه هذا حيدت منه هادو ما خلطتهمش، خليتهم بغيتهم هكا يجيو ديكور اخر. عندي هذا الشكل هذا قطعته طويل، وهذا كتقطع
قطعتهم مدور. ان شاء الله ما بقينا غير نطيبوهم وغنرجعوا نتلاقاو باش نشوفوا كيفاش نزوقوه. تبارك الله راه خرج كميه كبيره داك القياس، راه دار ليا 3 ديال الطاوات وحده صغيره تقريبا. وها هو الصابلي ديالنا بعد ما طاب، جا زوين، جا غزال هشيش كيذوب في الفم وما فيه لا خميره لا والو، داكشي كيبقى على الحجم ديالو. الا بغيتو الصابلي باش يجيكم مزيان ما ديروش الخميره، الخماره هي كتزيد تكبر الحجم ديالو، ولا كيزيد يوسع ولا كيغلاض ولا بحال هكا، ولكن بلا خميره تيبقى في الحجم ديالو. ها هو جا غزال وبكميه كبيره. مازال كاين عندي شي وحدين المهرز تهرسوا ليا بحال هادو القليبات، هادو اللي محلولين تهرسوا. المهم هادوك القليبات الصغيورين اللي حيدت من هاد القليبات الكبار هما طيبتهم نديرهم حتى هما شكيل. جي غزال. ما بقى لنا دابا الا نزوقوه بشكيلات اللي بغينا ونقدموه في الطبق ديالو. هذا هو الصابلي ديالنا اللي زوقناه. انا ما صورتش المراحل، سمحوا لي ما كاينش عندي الوقت والوقت ضيق بزاف. والمهم اهم حاجه هي العجينه، بعدا تكون الصابلي، العجين ديال الصابلي تكون نجح 100%. وبعد الزوق نزوقوه كما بغينا على حساب اللي بغيتو كتزوقوا به. كاين هذا البلاطو هذا، كاين هاد لاطاخت هادي شفتوها معايا المراحل ديالها. عندنا هاد القليبات، طاح لي شويه ديال سميتو مع كنت درتهم في البواطه شويه ديال السكر كلاصي لداخل، معليش. كاين هاد لاطاخت الصغار اللي درناهم مع لاطاخت الكبيره. عندنا هادو دوك اللي حيدنا في وسط القليبات ديال الصابلي، درت لهم الشكلاط وجمعتهم هكا درتهم في هاد الكويسات جاو زوينين. عندنا هاد الاصابع حتى هما برمتهم ودرت لهم الجنجلان بين الجنبيات جوج الكحل شيت كاوكاو. هذا هو الحلوه ديالتنا د العيد. تعيدوا وتعاودوا ان شاء الله. هنا عندنا وجدنا الصينيه كيسان تاع العصير وشويه ديال المسيمنات. وبصحه والراحه وعواشر مباركه.